جاسم، شنو بداياتك؟ أنا متخرج من جامعة الكاثوليك يونيفرسيتي في أمريكا. خذيت الماجستير والباتشلر والماجستير هناك، اللي هي واشنطن دي سي. وبعدين رديت الكويت، و2006 أسست شركة مع صديق لي هم كان معي بالجامعة بأمريكا. وبدأنا يعني بشركة تصميم عام، كانت يعني بنصمم اركتكتشر، بنصمم انتيريور، بنصمم جرافيكس. بس يعني الأمور ما مشت عدل، قلة خبرة يمكن منا أو تعدد وجهات نظر، أو يعني الموضوع بشكل عام ما مشى كبزنس. كان يدرس معك؟ يعني أنا تخصصي معماري تصميم، وهو خذ كونستراكشن مانجمنت. أوكي، فكنتوا تكملون بعض. المفروض يعني الكومبينيشن وركس، بس مرة ثانية كنا صغار تونا متخرجين، وما كنا مواجهين أو عارفين شنو الصعوبات اللي بنواجهها بالشغل بالواقع، يعني على أرض الواقع، من كلاينتس، من كونتراكتورز، من يعني مشاكل مادية، من تعيين موظفين. كانت كلها يعني ما كنا عارفين هالأشياء هذه. عبالك إنه راح يكون سهل؟ أكيد. أوكي، يعني لما كنت بالجامعة قلت أنا بشتغل بروحي أو بأسس لي شركة، ما فكرتوا إنه لا let's go ونشتغل بمؤسسة أو كيان معمار، يعني شركة؟ شوفي، تخصصاتنا المعمارية لما نتخرج يكون فينا شغف أو تعطش على المجال نفسه أكثر من البزنس اسبكت، او يعني اكثر من الماديات او من الشكليات، منو اسمه بيطلع، منو اسم. اهم شيء كان عندنا يعني فعلا حب المجال. يعني تخرجنا كان حلمي ان اصمم معرض، هذا كان حلمي. بعدين مثل ما تقولين يعني في لما تفتحين مكتب او شركه في مسؤوليات ثانيه تطلع، مانجمنت، مسؤوليات اداريه، مسؤوليات ماديه، عدم قدرتنا على قراءه مثلا العميل بشكل سليم. احنا ممكن يكون في امور فيها عناد بالتصميم، ما نعرف نترجم مثلا اللي طالبه العميل بالطريقه اللي يعني، او ناخذه ونترجمه بلغتنا الخاصه وفي نفس الوقت نرضي الاطراف الطرفين. ف يعني في امور كثيره يعني حصلت، فحسينا انه يعني ما يعني كبزنس صعب ان نحافظ عليه ونكمل فيه. اوكي. فلما طلعت حاولت ادور كذا وظيفه، بس هم ايضا انا كنت افضل اكون بالمجال الاكاديمي، فقدمت على جامعه الكويت وانقبلت هناك وصرت مساعد دكتور هناك. ظليت تقريبا 3-4 سنين ادرس هناك، وخلال هالفتره بدات تجيني مشاريع فريلانسنج. اوكي. فمن هني بديت اتعلم. وفي نفس الوقت يعني مرة ثانية كنت، لأن ما عندي مسؤوليات مادية، ما عندي مسؤوليات مانجمنت مكتب، ما عندي، فكان يعني تركيزي بالتصميم 100%. يعني يمكن أفضل فترة للتصميم كانت هذه بالنسبة لي، لأن كل اللي كنت أسويه أصمم من غير أي ليميتيشن. بعد نجاح مشاريع الحرة، قرر المعماري جاسم الشهاب أنه يخوض التجربة مرة ثانية ويفتح مكتب تصميم جديد. وشون أخذت الخطوة الجريئة أن تقول لا برجع أعيد نفس الإكسبيرينس اللي سويته أول ما تخرجت؟ ما كانت خطوة سهلة، وكنت متخوف منها وايد، لأن مثل ما تقولين يعني لما شخص مر بالتجربة نفسها، مر بتجربة وفشلت، بس يعني الظروف حدتني إن أفتح، لأن بدأت تيني كمية مشاريع لا ما أقدر أرفضها. وبدأ يصير عندي يعني مثل ما تقولين قراءة لماذا سيحدث. بدأ يصير عندي إيمان، لا الناس بدأت تنتبه. إحنا ترى على فكرة 2008 2007 2009 الذوق العام بالكويت ما كان ينتبه ولا تصميم هالمكان حلو، ولا هالمطعم مسوي مصمم كويتي ولا شيء. كانت يعني اللي يهتمون بالتصميم كانوا يبون ديزاينرز من لبنان ولا من برا. صح. وفي نفس الوقت هم الذوق العام الناس ما كانت تطلع بالشكل اللي تطلع فيه الحين، وينتبهون الصغار والكبار قاموا ينتبهون، يشوفوا التفصيلة هذه، يشوفوا خلط الألوان هذا فصار عندهم اهتمام، بدأ يزيد هالاهتمام، هذا ما كان موجود بذاك الوقت. صح. فلما بديت اكتشف انه والله الناس قامت تتكلم انه اي فلان الفلاني سوى هالمشروع وعشان كذي يناله، فبديت اشوف قراءة انه بدال لا يجيني مشروع او مشروعين بدأوا يجوني 3-4، فحسيت انه لا في استمرارية. فحسيت انه لا الحين محتاج مساعدين وياي، لان المشاريع بدأت تكبر حجمها، ما كنت اقدر الحق بين
تصميم ومقابلة العميل ومتابعة الكونتراكتورز ولا المقاولين، صارت المسؤوليات بدأت تزيد. فأول شيء سويته تركت وظيفتي، فكنت اوريدي يعني من وظيفتي خلال هالفترة بديت أجمع من معاشي، وما أدري إذا كنت أجمع، بس يعني هذا صرفي كان بالنسبة للمعاش، كان عندي يعني مبلغ متدخره، فقررت إن بهالمبلغ يعني استثمره وأسوي لي مكتب. يعني من هالمكتب كان عندي حتى يعني ما كان عندي حاجة للموظفين كثار، كنت عينت واحد بس اسيستنت عشان يساعدني بمتابعة الأمور، واركيتكت كان توه متخرج، وعندي كان طالب من مشاري المطوع كان طالب وياي بالجامعة، وظلينا نكبر مع تعدد المشاريع. كل ما حسينا يعني بدت طاقة المكتب ما توفي بالمشاريع اللي قاعدين نبدي نعين ناس، نعين ويعني لغاية اليوم هذا. تكلمنا ان بدايتك او طبعا انت بديت بسكني والعمارة اللي اشتغلت عليها، وبعدين قلت ان خليت خطي بالتجاري. إذا اليوم أسألك عقب هالسنين كلها وين تشوف نفسك أكثر بين سكني ولا التجاري؟ أنا بالنسبة لي طاقة العميل، لأن بالنهاية يعني تصميم التشالنجز هذا كلها بتصير واحدة. يعني اللهم إنه مثلا بالمعماري يمكن ياخذ فترة أطول، بالتصميم الداخلي أو الانتيرير الشغل فيه يكون أسرع وتشوف نتيجته أسرع، تعيشه أكثر. وبعدين هم ما في الأمور التصاريح الحكومية وهذا كثر المعماري. وشلون decision making بالمشروعين مختلفين؟ هذا يكون one decision maker، هذا يصير عائلة. بالضبط. شوف البيت في يعني شخصية الأسرة أو الزبون لازم تكون موجودة فيه. صح. ما أقدر أصمم، يعني إذا هذا نمط حياته أنا ما أقدر أفرض عليه نمط، ولكن أحاول أطلع أفضل ما عندي بحيث أن أترجم نمط حياته أساس ما يتغير. أوكي. بالمشاريع عندنا العميل يكون عنده أحلام، وإحنا الديزاينرز هم نشطح بالأحلام أكيد، بس في شيء واحد يردنا مكاننا، هي الميزانية. خاصة لأن أنت مو المقاول، صح، فما عندك وايد كنترول على الميزانية، وما تدري شنو المقاولين اللي راح يتعاملون معاهم. فشلون تقدر تتحكم؟ لأن دائما أول سؤال ينسأل للعميل شنو ميزانيتك؟ فلما تيجي أنت مع التيم بتصممون، شلون تتحكمون إن دائما ضمن الميزانية اللي حددها العميل؟ هذه شوفي، إحنا يعني مهما كان ما راح نقدر يعني نعطيه 100% المبلغ اللي هو قال عنه للعميل. وفي نفس الوقت هم مع الخبرة، يعني إذا أنت قمتي مثلا 20 مشروع وكلهم الرينج مالهم ينتهي خلينا نقول من 40 ل60، فأنا أدري الحين أن أنا عندي قدرة أن أصمم بين 40 وال60 حق هالنوعية من المشاريع. فما أقدر أقول حق العميل أنا راح أقدر أطلع لك ب10. عرفت؟ راح أعطيه رينج وأحاول ممكن إن أخفف بعض التفاصيل اللي شفتها سابقا كانت مكلفة وعارف إيش كثر يعني كلفت، فممكن أحاول أخففها. يعني في بالنهاية يعني كواليتي معينة أنا ما أحب أنزل عنها، فدائما أحاول أكون واضح ويا العميل. ويعني العميل المفروض يعرف، يعني إذا مثلا راح حق كذا يعني مصمم أو مهندس، وكل مصمم قال له على شنو الرينج اللي يقدر يصمم فيها، هو المفروض يسأل العملاء ملوت المصمم هذا هل فعلا قدر يعطيهم شيء بهالمبلغ، ويروح يشوفه هل بالمستوى المطلوب أم لا. لا يعني دائما يقولون والله أنا رحت حق المصمم وقال يقدر يسويه بنص السعر. يمكن، بس الناتج هل كان بمستوى الناتج اللي طلع من المصمم الثاني ولا لا؟ بعض الأحيان قد يكون فعلا نفس المستوى، يعني مو دائما، مو كل مصمم لما يعطي سعر أقل يعني معناته أنه شغلة أقل. بس بالنهاية يعني إحنا التصميم سعرنا فيكست ما راح يتغير. يعني سواء أنا قاعد أصمم مشروع ب10,000 ولا 20,000 ولا 40، تصميم نفسه ما راح يتغير السعر بالنسبة لي. هذا المبلغ أنت بتكلم فيه المقاول. خلال المقابلة زرنا مكتب قيد الإنشاء من تصميم المهندس جاسم الشهاب. شفنا المكاتب، شنو كانت فكرته؟ هذه الفكرة كانت إن لما ندشين على خريطة تكون شبه مربع،
واحنا في هاي رايز وعندنا انفينيت فيو. كانت الفكره ان اللي يدخل المكتب يكون عنده كلير اكسس فيجوال انه يطالع الفيو كل مكان بالمشروع. فوضعنا المكاتب الزجاجيه وقوائمها دائما تكون بشكل متوازي مع المنظور. اوكي. فما تشوفين الاطواف بشكل افقي، دائما جايتنا بشكل فيرتيكال. فاول ما تدخلين عندك ما عندك شيء يقطع الفيو للمنظر الخارجي. هذه واحده. ولكن لان حجم الاوبريشن ايضا كبير فاضطرينا نحط ادمنستريشن اوفيسز اللي هي مالت الموظفين العاديين بنص المكتب. ولكن ايضا ارادوا خصوصياتهم. فهني اللي خلقنا الكيوب الزجاجي اللي شفتيه بالنص اللي داخل المكاتب. ايضا استعملنا زجاج فيه نزلنا مستوى الارفف والمكاتب نفسها عشان ايضا لما تدخلين ماكو شيء يكسر الفيو مالنا. فهذه كانت فكره البلان. بس التشطيبات كانت عباره عن يعني ايضا نبي المونوتونز لانهم عندهم شركه لها كذا براند تحتها، فما نبي نستعمل الوان معينه تحدهم. فاستعملنا الوان اللي هي الرمادي او الخشب بالوان بدرجه فاتحه اساس اي براند او لوجو يحطونه يكون متماشي ويا الموقع. اوكي. من مشاريعه اللي انا شخصيا حبيتها مطعم روكوكو في مركز جابر الثقافي. روكوكو كانت فكرته ان هو عباره عن كانه شوب انسايد ا شوب. يعني مثل يعني عملنا مثل بوكس استعملنا في خطوط جايه على شكل زاويه اللي هي بالرخام الاسود والابيض، وداخل كونكريت بوكس اللي هو المحل الاساسي لما عطونا اياه فما غطيناه خليناه اكسبوز. هذا فصار كانه فكره الانترفنشن اللي دخلنا عامل فرضناه على عامل ثاني. صح. فالفكره كانت ان احنا استعملنا وول كلادنج او اللي هو الرخام اللي على الحوائط استعملناه كان شكله قوي جدا، الابيض والاسود يعني مزدحم بالشكل. وهاي كانت بالضبط الشكل اللي كنا نبيه الاجريشن، لان عندنا روكوكو احنا قاعد نتكلم على نيم في تلاعب من او يعني مثل ما يقولون اخذ فكره الرو كوكو واستعملها ككلمه واحده ازن روكوكو. روكوكو عرف بالتفاصيل والزخرفات والهذا، فحاولنا نجيب هالطابع بالفكره نفسها. فلما نحط مكان مزدحم وبعدين احط اضاءه بيضة كامله وسيرفس ابيض كامل او نحاسي او ساده، العين راح تروح على الشكل المناقض. فهذه كانت فكره ابراز البرودكتس مالتهم، ان ركزنا عليهم اضاءه من تحت الرخام نازله دايركت على البرودكتس مالتهم. نفس الشيء في تي اف كي كان نفس الفكره اللي هو شلون نسلط الضوء على البرودكت. يعني هذه كانت فكرته ان يعني من هو في علم الايحاء ساعات لما تشوفين شيء ممكن لو طالعين حتى برسوم متحركه او شيء لما يحطون شيء على شكل ريحه دائما يحطون خطوط يمها تمثل، فانت لما تطالعينها تحسين انه فعلا في ريحه قاعد تطلع. ايه صح. فهذه كانت فكرتنا من الخشب، ان طلعنا هالخطوط هذه فتعطيك شعور انه في ريحه من البرودكتس لانه فوقهم على طول. هل توقعت بتكون وين انت اليوم لما تخرجت من الجامعه ورحت اشتغلت كمعيد؟ لا، طموحي كان وايد اقل من كذا. يعني كان طموحي بالتصميم، ابي اصمم، كنت دائما ابي اصمم، بس ما توقعت راح احظى بالفرص اللي حظيت فيها. يعني الخطوات اللي اتخذتها بالشغل مثلا اغلبها اتخذتها ان يعني الجرأة اللي كانت فينا كانت جايه من عدم يعني استيعاب للصعوبات اللي راح نواجهها، او يعني عدم معرفه بالاصح. يعني كان عندنا شوي براءه وطموح، بس ما كنا عارفين شنو كميه الشغل اللي محتاجين ان نحطه والساعات والقلق والتوتر كل الامور هذه اللي راح نضطر ان نمر فيها عشان نوصل حق الاشياء اللي نبيها. فيمكن لو كنت اعرفها قبل لا ابدي يمكن كنت خطوات كثيره ما اتخذتها، فساعات الحمد لله ان في اشياء كثيره ما كنا نعرف عنها الا لما بدينا نخوض، فيسمونها خبره افتكر. خبره صح. ان شاء الله الكل اللي قاعد يسمع يدري انه مو كل شيء سهل اكيد، وكل شيء محتاج ان الواحد يحط الخوف على الجنب بالضبط
ويخطي الخطوة قدام. لأن إذا قاعدة مكانك ما راح تسوي شيء. صح. مقابلة أخذنا منها تجارب وقصة نجاح. أتمنى أنكم استمتعتوا مثل ما نستمتعت بالحديث معاه.